السلام عليكم. فيديو اليوم من قناة أفكار وأعمال يدوية هو عمل band للشعر اللي يكون بهالشكل هذا من المطاط بهالشكل. طبعا كل اللي راح نحتاجها من المواد مطاط أو لاستيك أسود اختاريته، وأيضا بعض الورود، اختاريت هذا اللون من الورود، وأيضا اكسسوارات حسب الرغبة اللي متوفر. طبعا بهالشكل تكون على شكل وردة، على شكل ورود، تجي ألوان بهالشكل، إذا واضحة عندكم بالشكل هذا تكون. وأيضا راح أستعمل الخرز، يكون بهالشكل هذا راح أستعمل يعني. طبعا أكيد راح أستعمل مسدس السيليكون. طبعا أنا قايسة الطول اللي أريده، قياس الرأس بالخيط والإبرة، على حتى عليكم الفيديو. راح أضع سيليكون بالشكل هذا، والسيليكون أيضا لاصق قوي. أيضا أضع قليل من السيليكون. بالشكل إن شاء الله يكون واضح. أيضا قليل من السيليكون بهالشكل بنات. بهالشكل أصبح. طبعا راح أضع بعض الإكسسوارات تعطيها منظر جميل. بهالشكل بهالشكل أصبح. طبعا منظره جميل جدا للأطفال، عيد ميلاد مع الفستان يصبح جميل. طبعا الورود حسب لون الفستان بهالشكل. طبعا إن شاء الله الفكرة تكون عجبتكم. لا تنسوا دعم القناة بالاشتراك وال like وال share، ورابط الفيسبوك وتويتر وانستغرام صندوق الوصف. مع السلامة.